تعالوا وياكم نسوي أطيب صاج بشاورما دجاج كلش طيبة ولذيذة، والمقادير سهلة وبسيطة. هنا راح نبلش. بسم الله. عندي صدر دجاج مقطع شرائح، وبعدها ضفت عصير ليمونة أو برش ليمون، وملعقتين من الروبة وملعقتين من الزيت، وهالتوابل راح اكتب لكم اياها اسفل الفيديو، وملعقتين راشي. خلطتهم كلش زين وتركتهم بالثلاجة ليلة كاملة. وبعدها اجيت هنا ضفت قطع لية وضفت قسم من الشاورما، انتظرهم لحد ما يذوب ميهم ويحمس كلش زين، ارفعه من النار. وبعدها هنا كمل عندي طبق الشاورما. عندي هنا ثومية انا منزلتلكم اياها بالصفحة، وبعدها ضفت finger قليته، وبعدها هنا شاورما الدجاج، وهنا ضفت شرائح من الطرشي وراح ألفهم، وبعدها راح أكمل هاي الكمية كلها بهالشكل هذا. هاي لفهم كان وكملتهم. وهنا عندي دهن من اللية، وبعدها كبستهم بالكابسة هالشكل هذا، وكمل عندي أطيب صاج. وعلينا وعليكم بألف عافية.